السلام عليكم. مازلنا مع التحضيرات تاع الشتا. اليوم راح نديرو وصفه تاع فلفل مرقد، وكاين اللي يقولوا له الطرشي. اليوم راح ندير 3 انواع تاع فلفل، ندير الحار والحلو والاحمر اللي نخدمو به الهريسه. بسم الله نبداو. عندي لتر تاع ماء، ندير فيها 2 مغارف كبار تاع ملح و200 مليلتر تاع خل. لهنا عندي فلفل حلو، راكم تشوفوا فيه شويه كبير، والبلارات ماهمش كبار بزاف، قطعته بهذه الطريقه. وإلا كانت عندكم حاجه تهزوه هو كبير قسموه غير على زوج، ولا تقدروا ديروا حبه كامله غير تشقوها. درت معاه شويه حبه تاع ثوم، وعمرت البلاره حتى للفم، وخلطتها بيان وقلبوها على فمها، ما تخليوهاش واقفه باش ما يدخلش فيها الهواء ويطيب بيان. الا تحبوه يزرب يطيب لكم بالخف، الماء تاعكم غليوه وديروه هكاك سخون يوجد ميم با في نهار. ونهار خدمت الهريسة حطيت الفيديو تاعها من قبل، خيرت فليفلات هكا صغار حطيتهم كاملين بلا ما نقسمهم. ستفتهم هما ثاني هكا في بلارة ودرت عليهم نفس الخليط. وتوجور لازم نعمروها بيان، وكي نكملو نزيروها وقلبوها على فمها، ما تخليوهاش محطوطه هكا باش يخرج الهواء كامل. لهنا جبت الفلفل الحار حليته غير هكا باسكو الفليفله تاعو صغيره، ما تديليش لي سباس بزاف مش راح تغبننا كي نعودو نحطوها. كملت بنفس الخطوات، والثوم اللي هنا تقدروا تستغناو عليها، تبقى حاجة اختيارية. كاينين اللي ما يحبوش الجو تاعها. وهكا نكونوا كملنا الوصفة تاعنا نهار اليوم. نتمنى تكون عجبتكم، تجربوها وسلام.